السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمحوا لي تعطلت عليكم بزاف. اليوم واحد الفيديو اللي هو رائع، وماشي رائع نقولوا خفيف، واحد الغدا خفيف. هنا كيبقاو ليا الدجاج، ملي كنحيد الدجاجة كنحيد لها داك الصدر وكنحيد لهم الجنحين وكلشي، كنجيب الجناوح بحال هكا ها هما كما كتشوفوا، وكنشد الدجاج وكنشرملو مزيان هاد الجناوح وهادو كنشرملهم مزيان في شرموله. المهم الشرموله اللي درت انايا، درت واحد المعلقة ديال دانون فاني ولا مسوس ولا اللي كان، ودرت عصرت معاه واحد نص حامضه وشوية ديال البزار وشوية ديال السكنجبير وضامه ديال الزعفران ملوين صافي، وشوية قريصه ديال الملحة والثومه والقزبور. شرملتهم مزيان مزيان، حطيتهم بوحدهم. من بعد سلقت البطاطا، قطعتها على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، ها هي قطعتها على هذا الشكل. مني سلقت البطاطا فرشت مطيشه، ها هي كما كتشوفوا. درت عاوتاني بطاطا، حطيت عليها الدجاج، درت الدويور ديال الحامض، ما درت لا ما حتى شي حاجة صافي. قطيره ديال زيت البلدية وشوية ديال الملحة، حيت راني دايرة الحامض ما بغيتش نكثر صافي. دخلتها الفران، شعلت الفران من تحت حتى طابت مزيان، وعاد شعلت الفوق باش يتحمر ليا الدجاج. المهم كيجي مقرمش، هذوك التقرميشات اللحم كتاكلي مقرمش وواحد البنه. حنا الخصوص حنا بغينا غير على حساب البطاطا ولا اخر مطيشه ولا ما الدجاج راه اغلبية قليل اللي ولينا كناكلوه. المهم شوفوا هنايا انا غادي نوريكم هنا، شوفوا كيفاش كتجي الشرموله واعرة، كيجي بنين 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 رائع. ومني طابو سالا غادي نحطو عليه واحد شوية ديال الزعتر باش يعطي واحد المذاق ديالو. وما تنساوناش باللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم الزويونه. ونسيت غادي نقول لكم بان البنات طلبوني باش نحط لهم الزيوت والبخاخات ديال الشعر. دابا هذا فصل الخريف، تساقط ديال الشعر، نحاولوا نعالجوه. وان شاء الله نتوما دخلوا القناة ديالي، راه فيها بزاف ديال الوصفات ديال الشعر كنت حاطاهم وكلشي، ولكن انا غنرجع عاوتاني بطريقة جديدة، حله جديدة ان شاء الله. وخليتكم في رعاية الله وحفظه، وشكرا بزاف.